العمل في رأيك هو وسيلة للربح، وسيلة شو ها؟ الانفتاح الشخصي. وسيلة للانفتاح الشخصي. وسيلة للربح أكيد، لأن لما واحد يتعلم بعمله ويكفي بيشتغل على كاريره ويتحسن ويوصل لمناصب هو بده إياها، بكون هون هو عم يربح. لا هي ولا هي. يعني هي شغل بده الواحد يكون عم يحقق فيه طموحاته وأحلامه. العمل رسالة، إذا ما بحب يلي عم بعمله ما في يضل ناطر آخر الشهر. إذا الواحد ما راح على شغله وهو كل يوم عم بحس حاله إنه مش رايح على الشغل، بيكون روتين وما عم بيحقق الشيء اللي هو بده إياه. فإذا ما بتحب يلي عم تعمله كارثة. مش بس يكون الواحد يروح على شغله من 8 ل 5 لأي ساعة تكون ويفل ويرجع على البيت وما يتقدم. للأسف في كتير ناس عايشين بهيك. كل واحد عنده رأيه. الشغل هو موين لتنفتحي على العالم، for communication كمان for ولا تتثقفي. اكيد يعني انت مش عم تشتغل كرمال تنفتح وتتعرف على ناس بس، اكيد عم تشتغل لتطلع مصاري وبنفس الوقت كرمال تبني علاقات. يعني اثنين سوا. أنا لإلي it's a source of personal fulfillment لأنه كتير بحب يلي بعملهم. هو أكيد الإنسان بده يشتغل لحتى يطلع مصاري، بس للانفتاح الشخصي أنا بقول. انفتاح شخصي، شو قصدكم بانفتاح شخصي؟ تعرف على ناس جديدة، تيتسلى. فأكيد وسيلة للانفتاح الشخصي. اثنيناتهم. اثنيناتهم. حسب واحد شو بيشتغل، في منهم بدهم يشتغلوا بس للربح. وسيلة للربح. والربح انه بزنس، شو هواية البزنس يعني؟ الربح يعني مصاري. انه اول شيء it's a way of getting an income، يعني انه عم انت تعيش مصاري لتعيش. يعني you're not gonna work your main job for free. ما حدا بيشتغل سخرة أو بس تيشتغل، لا بده يشتغل تيطلع مصاري ويعيش أحسن عيشة. They say that money doesn't buy happiness. هل تعتبر نفسك منفتحا شخصيا اليوم؟ من 0 ل5، لا على الإطلاق أو نعم تماما؟ إنه منفتحين نص نص، هيك وهيك، يعني حسب الموضوع. مش كتير ولا انه على الاطلاق مني منفتح. انا بعطي حالي رقم 3 كمان، ما بين يعني من 2 ل3 منفتحات. على الطريق الانفتاح فبعد لا، في انفتاح شخصي. 3.5 4 على 5، لأنه أنا في أشياء بعدني بس إنه بسمع عنها بدول الغرب وهيك كيف بيتصرفوا وهيك، في أشياء أنا صراحة ما بتقبلها وما بقبل إني أعيش هيك. في كتير قصص بعد ما تعلمناها. لا معلمينا، بس انه يمكن اللي حوالينا ما بيتقبلها، انه بنفضل ما نزعل حدا. انا رقم 5. انا كمان بعطي 5. انا بحط الرقم 5. ما في حدا يقول عن حاله منفتح كليا. انا شخصيا 5، بس المجتمع بلبنان بخليني يكون 4. بينما كمان في اشياء تانية نحن بالدول عنا بعدهم ما بيتقبلوها، انا بلاقي انه لا، بطل معهم حق انه بعدهم يكونوا واقفين هون. ما كتير عنا انا عندي بعد التفكير الشرقي. يعني 4 كمان رح احط 4 لأن بسعى كمان انه كل يوم كثير منفتح اكثر. بعطي حالي علامة عالية. بعطي نفسي 4، يعني منفتحا الى حد ما. في قصص لا. بعطي حالي 4 للانفتاح الشخصي. هل تعتبر عملك مناسبا لكفاءاتك؟ من 0 ل 5. عليه كفاءة عم تحكي انت منبلش بالشغل. كواليفيكيشن هي ورقة من الجامعة يلي بتقول انك انت مهندس او يلي هو لا I'm not qualified. بحس كفاءاتي كان بعطي أكتر من هيك شيء. لا أنا منيح ولقدام كمان 3 4. بعدني ما بشتغل. بين 1 و2، لأنه بعد ما خلصت دراساتي الجامعية وهيك. أنا ماني بعمل لحديت هلا، ما عندي جواب لهيدا السؤال. بعرفه بس بلش شغل، اذا ما كان شيء عم بقدر طور حالي فيه انا ما راح كفي. وقت يقطعوا هيك ايام بحس ما عم بعمل I'm not being very productive، بقول انه لا، لازم ننبش على غير شيء. يمكن عم بحكي هلا حكي بس لاوصل على ظروف غير، بس انه حسب ما هلا هيك ظابطه. between 0 and 5. فبحط الرقم 3. بعطي حالي انا 5 اكيد، لانه انا صراحه عم بشتغل بالشيء اللي تعلمته. يعني بعد ما خلصت جامعه رحت اشتغلت بالدومين تاعي، فاكيد 5. منه ان لاين مع يلي دارسهم، بس اتس ان لاين مع القصص اللي تعلمتهم، فرح اقول بين 4 و5. ححط رقم 5 اللي هي نعم تماما. الجواب 5. بطمح اكيد للاحسن، انه للاحسن،
واصلا ما عم بشتغل هلا بالدومين اللي بدي اياه. دائما الانسان بيكون في عنده اشياء ما عم يقدر ينفذها بسبب الظروف الاقتصاديه والمعيشيه اللي عم نمرق فيها. بفتكر انه مبلا انه عم بقدر اشتغل منيح يعني عم بتطور وعم بتعلم دايما. انا بعتبر ايه عملي بيتناسب تماما مع كفاءاتي. اكيد مش بلكي مش تماما بس تقريبا. بعتبر حالي كفؤ للشغل اللي انا عم بشتغله. بعطي 4 انا. لا انا 3 مش كتير. 3 خلينا على 3. انا بعطي 3. انا بعطي 3 لانه في كتير اشياء ما عم بعملها في اعملها، بس ستيل عم بعمل كتير اشياء بمحلي، يعني انا موجوده بمحلي. هل تعتبر عملك مناسبا لكفاءاتك؟ 0 لا على الاطلاق، لا 5 نعم تماما. ما فينا نجاوب. انا بين 3 و4، يعني بحس انه لشو درست ولشو عملت انه بفتكر كان في اوصل كايند اوف ابعاد. ما بحس حالي مغبون، واكيد لو قدرت تعطيني اكثر كانت عطيتني. اكيد كفاءاتي بيستاهلوا اكثر. بهيك وضع كتر خير الله، بوضع لبنان وهيك ثقيل كثير، الحمد لله. ايه لا هيك الحمد لله. بالنسبة للوضع الموجود هون، يعني كيف المفروض يكون الراتب، بعطيه 1 بصراحة. أنا بعطي حالي رقم 0 لا على الإطلاق. اكيد لا على الاطلاق، 0. الجواب 0. اقل من الوسط. يعني عم تعطي 2. تخيل انه الواحد عم يتعلم وعم يتعب واخر شيء عم بيطلع له راتب اكيد ما عم بيكون عم يكفيه انجا ليأسس حاله، ما عم بيقدر، فبتخيل بياخذ 1 من 5. بالنسبه لي بآمن انه الواحد قد ما يحط ساعات وقد ما يحط مجهود لازم يكون راتبه بروبورشنال للجهد. ف 3 بالنسبه لإلي. في كثير اوقات كنت حس حالي اوفر بايد صراحه بالنسبه للاشخاص اللي حوالي، لانه انا بعطي 4. هلا حاليا لانه ماني موظف بس عم ببني قصص لإلي، ف لا بحس انه whatever شو ما بقبض حاليا اتس من ورا شغلي. ما هي أهمية العمل في حياتك اليوم؟ 0 لا شيء، 5 الكثير. الكثير ديجا، حتى لو ما في ماديات بس العمل على القليلة بيخلي الشخص يتقدم. بدون عمل بتحس يعني يومك كله روتين، يعني ما عم تعملي شيء، كل يوم نفس الشيء، ما في شيء عم بيتغير بحياتك، فهو نوعا ما كتير مهم. 4 الكثير. بمجتمعنا اليوم العمل كتير انه مهم، لانه الدولة ما كتير رح تساعدنا. كتير بفيد الشخص يعني من كل النواحي، ان كان فكريا ماديا نفسيا، من كل النواحي. كتير مهم لانه بحد ذاته رسالة. بيكون ما في هدف بالحياة بييأس الإنسان وما بيكون في طموح. كل إنسان بحاجة للعمل بالنهاية. ما بيقدر يعيش بلا ما يكون عنده مال بين ايديه. فبنحط 5. أنا 6. أكثر شيء أهم شيء الشغل. ومن 0 ل5 أكيد الرقم 5. أكيد باخذ من 5 لأنه هو أهم شيء هلا واحد ليبني حاله بما إنه بعدنا بعد الشباب. اكزاكتلي هلا بتبني، طب بعدين تركز على غير قصص. بهالفترة بعمري لأنه بحس إنه إذا هلا اشتغلت وأسست حالي بس بلا ما أنسى وليك الأساس المهمة بالنسبة لإلي، دان مستقبلي بيكون أهين. ولو ما عم بحط هيدي الطاقة بخدمة الناس ومجتمعي كنت أنا خسرت كتير ومجتمعي خسر كتير. 5 لأنه خصوصا أيام برجع البيت على 2 من الشغل هالأيام، مش لأنه مجبور بس لهالدرجة بحسه مهم. والوقت مقضيه بالشغل كتير بياخد يعني من أكتر ناس بشوفهم هن أصحاب تبع الشغل، وبنفس الوقت متعلم كتير بالشغل ويعني عم حط كتير جهد لهذا الشغل. فبرأيي 4.5 5 صراحة. ما عندي حياة. لأنه العمل كل شيء بالحياة. الشغل مش كل شيء كمان، الواحد مش جاي بس يشتغل كل النهار وفي حياة بالنهاية الواحد بده يعيشها. كثير بيهمني كمان برات الشغل انه تخلص خلص اي شت اوف وما بقى. انا لا يعني انا كل نهار بضلني بشيك ايميلاتي على التليفون، بكون سهرانه. انا ما عندي الايميلز على التليفون. ايه لا انا حتى اذا سهرانه بيجيني ايميل بوقف كل شيء برد على الايميل. بحياة اليومية العمل مش كل شيء، يعني اكيد العمل هي وسيلة لنعيش كرمال القصص الثانية اللي هي مهمة بحياته للإنسان. شو ما كان الإنسان بيقدر يوصل. أنا المطرح ما بشتغل، البوست يلي أنا بشتغل فيه كنت أحلم فيه من أنا وصغير واليوم وصلت له. هل تحس بأن مجهوداتك مجازات
سكيل من 0 ل5، 0 لا على الإطلاق، 5 نعم تماما. بعطيه 3 لهيدا السؤال. أكيد كل إنسان كمان بحب حدا يقدر له شغله كتير مش شوي يعني. لا رح احط 2. اكيد لا، بس مش رح كبر من 0 ل5 يعني 2. الجواب 1. عن جد انه بالبلد ما عم بياخذوك على كفاءتك اكثر، انه اللي عنده واسطه هو اللي عم بيفوت. I have to build my career. يعني انا هلا بعدني مقلعه، وانا I believe انه كل واحد يعني الشخص اللي بيوصل هو الشخص اللي بيتعب بالاول. انا عم بتعب اكثر ما يعني النتيجه عم بتكون اقل دائما من اللي عم نعمله، من الافور اللي عم نعمله. بطبيعتي ما بنطر مكافأة من حدا. انا صراحه لا، بس انه انا ما بعملها expecting to be rewarded، انا بعملها اكثر on a personal level. ما في حدا اصلا بيعطي كريدت لحدا بلبنان. لا نعطي كريدتس لنفسنا، بتعمل منيح حتى لنفسنا. في ناس ما بتعطي كريدت. I don't حتى expect يكون كل هالمجهود rewarded at this point of my life، لانه I'm sure انه بالمستقبل it's gonna pay off. انا بعطي كريدت لحالي. ايه برجع بروح على الكريدي لبناني. انا تعبت ووصلت. انه قد ما انا بجرب اتعب بقدر اوصل. الشغل اليوم وتعب اليوم later on انا رح احصده. Maybe not with money but with other things يعني بلا. هل يمكن أن تكون سعيدا دون أن تشتغل؟ نعم أم لا؟ لا لأن نحن هلا بالوقت الحالي إنه واحد لازم يعتمد على حاله ويشتغل عشان يأسس حاله ويطلع مثل ما بقولوا مصاريفه. انت الشغل لتعيش وتطلع مصاري وتكون حياتك مسهله، وهذا الشيء اللي بخليك تكون مبسوط يعني. لا أنا لا أكيد لا، لأنه البنت هالأيام صارت مسؤولة عن حالها، صار فيها تشتغل، صار فيها تعبر عن كل شيء هي بدها إياه. بالنهاية كمان المادية رح تقبضها من هيدا الشغل، هو رح يساعدها بحياتها بعدين. لو معي مصاري ايه هيدا الهابي لايف اكيد. هلا ما بظن في حدا بحب يشتغل بالحياة، اكيد كلنا بنحب انه ما نشتغل ونعمل غير اشياء، فانه اكيد واحد بيقدر يكون سعيد بلا ما يشتغل. حتى لو معي مصاري ما في. الشغل مش بس للمصاري، الشغل للاندبندانس، الشغل حتى انت تكون حدا مثقف وحدا يكون عنده صوته بالمجتمع، يكون عنده محله بالمجتمع. ممكن يكون واحد ما عم بيشتغل بس سعيد، ما ضروري يكون شغله. انا قبل ما اشتغل كمان كنت مبسوط. هلا انا ما بشتغل يعني، بس من اخواتي بيقولوا انه خليكي هيك بلا ما تشتغلي، انه قد ما بنقع عليهم على قصه الشغل انه شو بدك فايقه بكير وهالقصص. بس اذا ما عنده شيء انه افضل يشتغل. كلا، لانه بلا شغل الواحد بيأس. اكثر فتره بركي بنشتغل فيه كان شهر وجنات يعني كثير بحب اشتغل كثير، بس بحب اشتغل بالقصص اللي انا بدي اياهم. انه الواحد بده يعمل شيء بحياته، جاي يترك بصمه. اذا كان الواحد ما عم يشتغل ما حيحس انه عن جد عنده هالقد شيء بيقدر يعمله هو لحاله. كوني انا ما جربت هالشيء فاكيد بحب اشتغل، بحس انه شيء جديد وتجربه جديده، ف بحس ممكن تعمل لي انه قلبي نوعيه بحياتي.